بعد محرمة حياتي. صباح الخير. يفضح اما الرشح شو ما عاد يروح شي هون عم يطلع وينزل، شي مو طبيعي. صباح الخيرات والنيرات، صباح الانوار. شوفي ما في شو عاملين اليوم يا حزركم. شوفي بهالكيس، شوفي هون يا حزرك يا ننوش. اجت ننوش، تعي شوفي، تعي. شو بتتوقع يكون في بقلب الكيس؟ شو بتتوقع؟ يا السهرة، السهرة سينما، شاشة السينما وصلت. الله يخرب بيتك، شلي السعر، شلي شلي هالتسعيرة هي. الله يخرب، رجعت لي قلبي، ما عاد بدي رجع، رجعت تذكرت، رجع رجع ما عاد بدي. هاي شاشة السينما وصلت. هي على الطاولة. ها؟ ماشي. على فكرة حياتي نحن هون، هلا أنا نحن هون في بالنهار نعمل جو سينما، فيك تسكر الستاير ها وتعتم الدنيا وتطفي هونيك، لهونيك شغال الضوء. بعرف. تعمل جو سينما بالنهار، فيك تحضر سينما، مو شرط انه والله بدي استنى السهرة لليل، راح اسهر بالنهار والليل. كيف راح اسهر بالنهار وبالليل؟ انا مالي عارفة. والله ما بعرف. السهرة بالنهار ما انا ظابطة هاي. شيليها، شيلي التسعيرة، شيليها، كرهني عيشتي عوني. افتحي لشوف، بسم الله. افتح يا سمسم، افتح يا سمسم ابوابك نحن الاطفال. هي الكفالة. رجع حط الكفالة. okay، لا الكفالة اوعى حطها بالمكتب. لا حتى لو بالمكتب تختفي، خليها بقلب هذا الريمون هون ولا الوصلة هاي؟ هذا smart، ما في داعي لا نوصله باللابتوب. ولا نوصله بشيء. okay هذا اهم شيء. يعني طلعي طلعي لك مثل الشنطة. ايوه بسم الله. هذا فيني اخذه معي على الفندق. تعملي سينما بالفندق؟ انت شو السيقان هذول حاطط لي اياهم هيك؟ شو حاطط لي سيقان على اساس انا بروح بجي بيقولوا لي اه عامل ليزر، فشهرتي وليك غيرانه مني. شوفي ها ليكون حلوا عني كرمال الله، والله ماني عامل شيء. طبيعتي واحدة. okay افتحي افتحي. Glow up, glow more, glow left. يا ننوش هشمي هشمي الكيس حبيبي، بدك تهشميه اجباري، هشمي له جمجمته. ها؟ اه okay يا عيني يا عيني. بس.